والله تعبان، تعبان والله، تعبان، تعبان والله، تعبان. والله مبينين مستحقين، بس هو هذا شغل الباحث، لازم يدقق. يابا منو؟ معودين طلعوا، الصدق كذب. يعني كيفك يابا، مو كسرته للباب، شلون؟ اطلع يا عيني. يعني؟ السلام عليكم. عليكم السلام، تعال بابا تعال، تفضل. اخوك من وزارة العمل والشؤون الاجتماعية، وانتم مقدمين على راتب رعايه، وانا الباحث. تعبان والله، تعبان، تعبان والله، تعبان، تعبان والله، تعبان. صدق يا معودين، يا معودين، ترى بس خليني احكي وياكم يا معودين، صدق شديد تديت والله تديت، وانا عندي من انا المفصل يوجعني. تعبان. سهلة عمي. تعبان. سوينا. تعبان. بس تعبان. سوي لنا مجال، خلينا ندخل. تفضل عمي، تفضل. سوينا مجال، سوينا مجال. تفضل، شوف شوف شلون تعبانين. كم نفر انتم؟ احنا تعبانين، دول ولد اثنين وامهم، وعندي بعد ولد باقي لنا بس. امهم وين؟ تشتغل تنظف بالبيوت، قلت لك احنا تعبانين. زين، هي تشتغل ببيوت، انت ليش ما تشتغل؟ ناقصك طول عروض. انا تعبان والله تعبان. عمي خبصتني. أنا تعبان. خبصتني، تعبان تعبان، ايش طالع لك؟ انا مدلك شيء؟ والله جوع، والله جوع، مت جوع والله، مت جوع والله، مت جوع والله، مت جوع والله، مت جوع. اه يا ابويا، هسه انا حميت لكم المي. شنو حتسبحهم؟ لا، مو هذا المي، حط فوقها خبز واكلهم. شو مربي بشوش بسياسات؟ تعبان انا كلش، تعبانين. ها بابا. اريد فلوس اشتري. تروح المدرسة؟ هاك هذا ربع، باوع، شيبس ما تشتري، ماطا ما تشتري، لبلبي ما تشتري، ونسلة ما تشتري. بعد شو يشتري؟ يبقي يبقي. عمي تعطيه الف، هذا خطير، يلا تعطيه على الاقل الف، هاك عمو، هاك هاك، هاي الف. هذا الف، تشتري بس بربع. يلا روح بابا، روح روح. خطيه، وين تكفي ربع؟ هذا السندويش مالته راس واجه يخلونه، تكفي ربع؟ احنا تعبانين. انتوا يعني للامانة مستحقين، مستحقين، يعني انا شيء مالات الله. بوس عمكم، بوس عمكم، بوس عمك، بوس عمك، بوس عمك. وين فصل احنا؟ تدوي قلبك حبيبي. يا الله. ها، هسه تذكرتوهم؟ والله عمي احييكم، والله ارفع لكم القبعة، تقدرون لهاي الناس. 4 سنوات ما حد ما زارهم ولا حد شافهم ولا حد بحالهم، بس انتم تعرفون حجم اكو بعض العقليات تجوهم قبل الانتخابات تضحكون عليهم. شكو صاير؟ شنو السالفة؟ انت هاي دجاجتك تبيعها ولا تبيع صوتك، لا يغروك بسلة غذائية ويواعدوك يعطيني اسمك واحنا نطلع لك تعيين وبطانيه، هذول يضحكون عليكم، هذول ماخذيكم على قد عقولكم. دير بالك تبيع صوتك، هاي ذمه 4 سنوات، 4 سنوات هذول يصعدون على اشتافاتكم، بعد ما يصعدون للبرلمان ما يشتروكم بفلس، شوف بفلس ما يشتروكم. فتحوا عقولكم وعرفوا المن تنتخبون.